وين يا ما كانكمش. ارواح الشيخ انت خالص بلاش، ارواح. جماعة في أي بلاد يحبوا يقيسوا هاد الإعلام، قول لهم شوفوا واش يديروا فيكم الشاوية.